عيني شو صار؟ انا ننوش سمعت اصوات غريبة منها بالوقت. يا عيني عليك يا حماتي. لا لا، ليش فرمتيهم؟ ليش ما؟ الله يسامحك، جاي افرم انا، جاي اشتغل لك يا شو انت واحد؟ هلا التبلة عليك يا امي. تبلة؟ تحط ايدك انت فيها. ايوه الله يسامحك. لسه في إيه؟ شو بدك؟ هاتي اكمل عنك حماتي. يعني ما زبطة والله، ما حماتي يا حماتي، جاي انا بدي اطبخ. لا لا والله الله يسامحك يا حماتي. عادي يا ماما. ايوه امشي هلا، بس يجي ابنك تقولي له انا طبخت كل شيء. أيوة. مو هيك؟ لا كان قصدي بس تجي بنتك تقولي انا طلعي امك، انا طلعت اساوي قهوة ونزلت كانت مخلصة. بسم الله ما شاء الله. تقولي هذا ماشين. ما شاء الله عليك يا حماتي، ما شاء الله. اذا انت وهيك بهالعمر شلون وقت كنتي صبية؟ مثل الصياح. بركة ما شاء الله. يلا هاتي لافرم معك حماتي. لا يا امي شو قهوتك شماتك؟ لا لا، تعي نشرب القهوة وبنكفي فرم حماتي. يلا هلا جاي. تعي تفضلي تفضلي. لا لا، هون وين جاي؟ هون على اكل على الطبخة مشان نحطها على النار حماتي. تفضلي. امي بس لتذوب لي. هلا طلعتيها ست الحسن؟ يعني ما خبر انه ما جبت لي ماما. هلا ننوش بتذوبها بالمايكروويف. شبها شبها، شوفي ايش بدها. شو يا امي؟ شوفي لك ليش لحقتينا على المطبخ وريحة بصل وريحة هاي ليش؟ ماني شامل شيء. لانه مانك شام، بس هو عم يدخل من مناخيرك. اطلعي. فيك تاخذ مرتك وتطلع. لا حماتي انا جاي اطبخ. بعرف جاي تطبخ. ايه اطلعي اطلعي، الله لا يحرمني الجمال انا. اطلعي يا عمري، اطلعي، جاي تشمي البصل وهي ما بصير يا حبيبتي، ما بصير. يلا جاي حماتي، جاي انا، جاي جاي، ما بصير يا عمري، ما بصير هيك حياتي. ها؟ لا لك شوفي هو ها ها صار تحكي كوري. شوفي هونيا ضفري ضفري خبطيه لانه مانك شايفه. جاي صندوق عم تمشي طايره مفكرة. خلص ماشي يلا عادي عادي. دقيقة قلبي وجعني على بعض. اليوم اللي عملتي منخارك هو يضحك كسر لك. طلعت على الضفر واخذ انكسر الضفر؟ ورجيني هاتي لشوف. قلبي قلبي وجعني. هاتي لشوف. دكبه شو هاتي. كسر اظفرك، كسر اظفرك. لا لا لا، شلون كسر؟ شلون كسر اظفرك؟ غاب على قلبي. لا لا لا، انكسر اظفر اظفر مرتي. لا لا لا، لازم هيك تكون ردة فعله، مشان لازم يكون هيك مشان انت تنبسطي. لا اظفرها اظفرها، لا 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 لا، اظفرك انكسر حماتي، انكسر اظفر بنتك. شو يعني؟ انكسر، بتعرف ايش انكسر اظفرها؟ شو يعني انكسر؟ لك لازم تكون هيك ردة فعلي مشان ما تفكرني، لازم هيك تكون ردة فعله، عرفتي؟ شو هيك فهموني بقى. اظفر ننوش يا ناس، اظفر ننوش انكسر، ما بقبل انا. حياك. ما بيهون علي، ما اظفرك هذا اظفرك. شوف اعطيكي سنة من عمري بداله، ما بقبل. استغفر الله، اظفر اصبعة اجرة صغيرة انكسر انكسر. اخ يا امي اظفر. لا وين اكبه؟ لا حياتي يا عمري حبيبي، طالع هون على الارض هي اللي جنبنا، طالع ادفنه وارجع. ماشي طالع ادفن ان شاء الله. ماشي خلص. شو بدك انت؟ ما بتعرفي معزتك، ما بتعرفي محبتي الك انت. تعالوا معي، تعالوا تعالوا معي، تعالوا معي، تعالوا معي. اطفر ننوش انكسر يا ناس، اطفر ننوش. هون في ارض هون جنبنا يا ربي دخيل، هاتوا نروح ندفنه. اطفر ننوش، استغفر الله العظيم على هالمصيبة، استغفر الله. خلينا نبعده لجوا ولا حدا يدعس عليه. شو بيعرفوا هون في اطفر ننوش. خلينا هون نحطه هيك. ايوه ايه ايه هون منيح هون. شو رايكم؟ خلينا نحفر له. ها نعم ما بينحفر هون. وين؟ يلا ها حطه هون محفور وجاهز. ها. اخ يا امي، في هيك شي وردة شي شغلة نحطها فوق. يلا هيك صار اطفر ننوش، اطفر مرتي يا عمي. كسر قلبي اظفرها. حياتي وين رحتي؟ وين رحتي؟ عمري حفرت 33 متر تحت الارض، دفنته وجيت. ماشي حياتي، دفنته، سلامتك، دفنته تحت الارض ب 33 متر. ضفرك هذا بعرف. طلع شي دم؟ لا تقولي لي طلع دم. لا ما طلع. شكرا يا رب، شكرا، منيح معنا. جاهزين؟ نزلت هلا من البيت رح.